مرحبا. في الفيديو السابق تعلمنا كيف ممكن نكون جراف بشكل احترافي باستخدام برنامج الإكسل. في هذا الفيديو راح نتعلم سوا كيف ممكن نضيف secondary y axis و secondary x axis على المحور هذا. طبعا مثل ما أنتم عارفين هذا بتسمى المحور هذا بتسمى primary y axis، وهذا البرايمري، والمحور هذا المحور x الموجود بالأسفل primary x axis. راح نضيف primary y axis في هذا الاتجاه، وبرايمري أو secondary y axis و secondary x axis في هذا الاتجاه. فراح نتعلم كيف طريقة إضافة secondary x axis و y axis. راح نضغط على أي مكان في الجراف، نروح على design، من design نختار add chart elements، من axis مفروض يكون عندي هون خيار secondary والبرايمري، لكن ما عندي. فكيف ممكن نضيفه؟ فرضا أنا عندي الداتا الموجودة بهذا بالداتا رقم 2، هذا اللي بدي أعملها أو بدي تكون مقروءة في السكندري y axis وفي السكندري x axis. فراح أختار الداتا هاي، أضغط باليمين وأختار from data series وأختار السكندري axis. طلع لي بنلاحظ في الجراف طلع لي البرايمري. راح أغير موقع الليجند، بلاحظ انه طلع لي ايش؟ ظهر لي السكندري واي اكسس. راح اغير حجم الملف عشان يطلع لي التايتل ما يغطى بالليبلز، ولكن ضل عندي شغله ثانيه اللي هي السكندري اكس اكسس. فاضغط على اي مكان في الجراف، اروح على ديزاين، ومن ديزاين اختار اد شارت اليمنت، من الاكسس اختار سكندري هوريزونتال. فهيك طلع لي. أغير حجم السايز تبع الجراف مشان ما يغطي على الليبلز ما تغطي التايتلز تبع الاكس اكسس. هيك كونت برايمري اكس سكندري اكس اكسس وسكندري واي اكسس. بنلاحظ انه لو عملنا زوم بنلاحظ انه الوان الجراف اللي موجوده في السكندري واي اكسس او اللون تبع اللاين هذا مو اسود، فبغيره للاسود. بضغط عليه رايت كليك، بختار اللون الأسود من هون، بهذا الشكل. تغير اللون الأسود، ضل السكندري إكس أكسس نفس الطريقة، بغير اللون الأسود، وهيك صار عندي جميع الألوان باللون الأسود. طبعا بنلاحظ إنه الستيب تبع الليبلز تختلف عن في السكندري إكس أكسس تختلف عن البرايمري إكس أكسس. فبقدر أغيرها رايت كليك عليها، وبقدر بغيرها بدل ما تكون القفزة 5 بغيرها مثل البرايمري، فبخليها 2. صارت هيك 2 ب2. الماكسيموم حتكون 20، أخليها مثل هاي بوحدها. بنيجي على السكندري واي اكسس نفس الطريقة كمان، بغير الستبس، بدل الستبس وحدة 20، ولكن الماكسيموم ليميت أخليها بدل 160 200 مشان تصير متناسقة معها، طبعا حسب الداتا اللي عندك أنت. فأنا عرضت الداتا رقم 2 على السكندري واي اكسس والسكندري اكس اكسس. ممكن تضيف ليبلز لها. طبعا راح ألغي البوردرز الموجود في الجراف هاد بهذا الشكل no outlines. طبعا ممكن تضيف ليبلز بنفس الطريقة اللي تعلمناها سابقا للسكندري اكس اكسس وللواي اكسس، بنفس الطريقة تماما من غير أي شيء. فهلا صار الجراف بلاحظ إنه التريكس كمان موجودة للأعلى، لازم أخليها للأسفل مثل هاد. ممكن بضغط عليها، بختار السكندري اكسس، بضغط على فورمات اكسس، بجي على التريكس من هون بخليها بدل اوتسايد انسايد، هيك صارت لي للأسفل. وبجي كمان على secondary y axis بخليها بدل اليمين تكون inside بهذا الشكل. فهيك صار عندي تناسق بين الاثنين. الجراف هيك صار جاهز للاستخدام في ملف الوورد. إذا بدك تخلي التريكس بس وتلغي الأرقام، ممكن تجي هيك وبلغي الأرقام، الليبل، برجع الليبلز وبعمل لها نان. لو حبيت تلغي الأرقام أو الليبلز موجودة في السكندري إكس أكسس وتترك فقط التكست الموجودة في السكندري، هاي لو حبيت تعمل هيك. فهذا الملف صار أو الجراف صار جاهز للاستخدام. بنقر على أي مكان على الجراف، بعمل رايت كليك كوبي، بروح على ملف الوورد وبعمل له بيست سبيشال،
وبختار Enhanced Meta File. بهي الطريقة بحصل على فيكتور صورة، ولكن Enhanced Meta File يعني صورة بدقة عالية جدا. حتى لو عملت 400 زوم إن 400% تظل دقة الجراف عالية جدا وراح تشوفه. هي نسخنا الجراف الجديد في الوورد. لو عملت له زوم، اعمل زوم على الاخير، راح تلاحظوا انه جودة الصورة ما تغيرت، لان هي فيكتور. Enhanced Meta File ميزتها انه هي صورة ولكن ذات جودة عالية جدا. حتى لو عملت 500% زوم ان بتضل محتفظة بمزاياها. ليش انا عملت Enhanced Meta File؟ لاني بدي ملف بحجم قليل في نفس الوقت بدي اياه بجودة عالية. فهي خاصية Enhanced الميتا فايل تعطيك جودة عالية للملف أو الجراف، في نفس الوقت حجم صغير. أتمنى يكون الفيديو هذا نال إعجابكم واستفدتم منه. شكرا جزيلا للمتابعة.